أكاديمية الدراسات الإسلامية جامعة ملايان لمبوري مهزوزة جدا بوقوعها المناسب في الوسط بين المنصات المعرفية الأخرى مثل كلية السلطان إسماعيل بترا الإسلامية العالمية ومركز اللغة العربية والمؤسسة الإسلامية كلانتان. سابقا كان قصر نيلم يعرف بمكان إقامة سلطان كلانتان، فحاليا يتحول إلى مركز انتشار المعارف الإسلامية، وكذلك تقوم بكل فخر وعزة أمام أكاديمية الدراسات الإسلامية جامعة ملايا لمبوري ذروة الإسلام الذهبية، كانت مبنية قبل قرون قصيرة ألا وهي مسجد كامب العود، ويعتبر أقدم مسجد بناء في جنوب شرق آسيا. أكاديمية الدراسات الإسلامية جامعة ملايا لمبوري افتتح رسميا في اليوم 8 من يونيو 1981 من قبل مدير جامعة ملايا السابق الأستاذ المالكي الدكتور أنكو عزيز، قبل تسميته بأكاديمية الدراسات الإسلامية جامعة ملايا لمبوري. كان معروفا بمركز الدراسة الإسلامية العالي كلانتان الذي أطلق افتتاحها رسميا المرحوم السلطان يحيى بترا ابن المرحوم السلطان إبراهيم في 1 من أكتوبر 1965. حينئذ إنما هذا المركز العلمي ليس لديه سوى كلية الشريعة والقانون. كان مكانه سابقا مقام قصر نيلم الجميل، وصار هدية ثمينة من قبل سلطان كلانتان. وفي 10 من أكتوبر 1968 تغيرت التسمية من مركز الدراسات الإسلامية العالي كلانتان PPTIK إلى مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلانتان YPTIK. ولمعرفتكم قد اعترفت جامعة الأزهر الشريف بمصر كلية مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلانتان، ولذلك المتخرجون منها في ذلك الوقت كانوا يستطيعون مواصلة دراستهم في تلك الجامعة الرائدة إلى أعلى المستوى. في عام 1971 أنشأت مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلانتان التعاون الثنائي مع جامعة ملايا، ونتيجة من جودة هذه الخطوة في عام 1971 بدأ يزدهر عدد كبير من الهزاك الإسلاميين، وهذا حدث بعد نشأة كلية جديدة وهي كلية أصول الدين والاجتماع. هذا الحدث الواقع أصبح نقطة انطلاق ظهور اسم أكاديمية الدراسة الإسلامية جامعة ملايا اليوم، بعدما اتخذت جامعة ملايا مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلانتان فرعا وجعلها تحت إدارتها. كانت هذه الحركة يتحقق توقيعها عندما يوافقها رئيس الوزراء في ذلك الوقت المحترم تون عبد الرزاق في عام 1975، ولكن هناك أجريت سلسلة مترابطة من المشاورات والاستشارة بين المؤسسة وحكومة ماليزيا ومدير جامعة ملايا للحصول على قرار متفق عليه، وأخيرا سهلت كل أمور وجرت بكل سلاسة، فأعلنت رسمية مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلانتان فرعا تحت إدارة جامعة ملايا. في عام 1976 كان الأستاذ المالكي الدكتور أنكو عزيز يفترض لبناء الحرم الجامعي لأكاديمية الدراسة الإسلامية جامعة ملايا في بوكي المومتان، ولكن
كان هذا الاقتراح مرفوضا، وبعد ذلك جاء اقتراح بديل آخر بتمديد وتوسيع مساحة مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلينتون، ومع ذلك هذا البديل أيضا لم يتم اعتراضات وردت من السكان المحليين. ثم أتى اقتراح بديل آخر بعده باتخاذ 600 هكتار من الأرض في قرية روسا باتشو، وبعد مواجهة كل مشقة وصعوبة أخيرا تم اختيار مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلينتون للمبوري كموقع مؤقت لبدء الفصل الدراسي 1981 و 1982 الذي أدارته جامعة مالايا رسميا في 3 من مارس 1981. مع أن الناس قد خطوا كل حسن الخطة، ولكن إذا قدر الله ما شاء فعل، فأصبحت مؤسسة الدراسة الإسلامية العالي كلينتون للمبوري تتغير تسميته إلى أكاديمية الدراسة الإسلامية الجامعة مالايا، وتبقى التسمية إلى يومنا هذا. أكاديمية الدراسات الإسلامية جامعة مالايا للمبوري لها رسالتها الخاصة التي تسعى لتصبح مركزا عاليا معاصرا ومتميزا للدراسة الإسلامية في سائر أنحاء العالم، مع أنها تشارك بكل نشاط في مجال البحث والتعليم والاستشارات. جامعة مالايا لديها أيضا رؤية لتطوير مجال الدراسة الإسلامية على أساس المعرفة الإسلامية التقليدية والأساليب العلمية الحديثة من خلال الأبحاث والتعليم الجيد للبلد وللأمة الإنسانية. الأهداف الرئيسية لجامعة مالايا هي توسيع وتطوير وتعزيز الدراسة الإسلامية لمصلحة وسلامة العالم والأمة الإنسانية من خلال البحث والتعليم والنشر والاستشارات بالتوافق مع المعايير والجودة في المستوى العالمي. إضافة إلى ذلك، الأهداف الرئيسية هذه الجامعة أيضا لتوليد علماء ومتخرجين في الدراسة الإسلامية وهم احترافيون وذوي الاستقامة والأمانة والتوازن، لتنمية المجتمع ولبناء البلد الذي يفضل الأمن والسلامة والحوار والتسامح والاتحاد وغير ذلك، لإجراء وتشجيع أنشطة البحوث والنشرات والاستشارة القائمة على الحق والعدالة للمساهمة في تشييد الحضارة الرائعة.
الامتياز بدبلوم الشريعة في السنة الأخيرة. أظن عن البناية التحتية لا يتغير، ليس تغيير كثير، أظن في التحسين فقط، ولكن هذا الأمر ليس المهم، لأن المهم عن العلم وعن الطلاب. وعن البناية التحتية لا يحتاج إلى التقدم كثيرا، وأظن في البناية التحتية هذه لتحسين فقط إن شاء الله. بالمركز الدراسات الإسلامية العالية كلانتن أو YPTIK سنة 1965. ثم انضمت هذا المركز يعني المركز الدراسات الإسلامية العالية كلانتن بجامعة ملايا سنة 1981 رجائي كل الطلبة في هذه الجامعة. أتمنى أن يكون إنسانا صالحا ومفيدا إلى الأمة وإلى المجتمع وإلى الوطن وإلى الناس كله، لا سيما للوالدين. وكذلك أرجو من الطلاب كلهم أن يتفوقوا في كل أمر، إما من ناحية الدراسة وإما من ناحية الأخلاقية، الأخلاق من ناحية السلوك. يعني بعد أن عينت نائب المدير لهذه الأكاديمية أو لهذا المركز الإداري، يعني عملت الخطة أولا لتقوية اللغة العربية لدى الطلاب
في هذه الأكاديمية. فبدأت أن أرتب وأنظم الأنشطة اللاصفية التي تعين الطلبة على التحدث باللغة العربية. والله أنا أرجو من طلاب من هذا المركز الإعدادي أن يلتزموا أولا بالسلوك الإسلامي، وأن يلتزموا بالكلام باللغة العربية، لأن لو لم يتمكنوا في اللغة العربية يعني فمن المستحيل أن يتعمقوا في العلوم الشرعية. فالتمكن في اللغة العربية هي وسيلة للتعمق في العلوم. راحي كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منان رحمن فتاح غفار تواب رزاق شهيد حسيب حليم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصح محمد. يا مؤمنين صلوا عليه. لطيف خبير سميع بصير جليل